سلام الله يا شهر الصيام، سلام الله يا شهر الصيام، وأحزاني تبين على سلامي. لقد قرب اللقاء فصرت أخشى قدومك رغم ما بي من هيام. فأقصر نحونا الخطوات إني أرى ما لا تراه من السقام. أود تباطؤ الأيام حتى يغادر ذا الوباء عن الأنام. وما قولي وربك من جفاء فلا تجرح فؤادي بالملام. ولا تعتب علي وأنت تدري جنوني في ودادك والغرام. وتعلم كيف أرتقب التلاقي على جمر اللواعج والضرام. وكيف أذوب للقيا اشتياقا ويحفل فيك قلبي كل عام. وكيف يرف قلبي حين يبدو هلالك نيرا بعد الظلام. أسر إذا أتيت سرور شيخ عقيم النسل بشر بالغلام. ولكني كذيك لف معنى نفى عنه الهوى طيب المنام. يحب لقاء من يهوى ويسعى له سعي المحب المستهام. يلوح له اللقاء به ولكن يرى الرقباء تحدق بالمقام. أيا شهر الصيام أراك ضيفا جليل القدر مرموق الوسام. على شظف تحل على كرام وليس أمر من شظف الكرام. أيا شهر الصيام ألا ترانا نكبل في جوائحنا العظام. ونخشى أن تطل وقد حرمنا بكورون التلذذ بالقيام. وقد خلت المساجد من ذويها وكانت قبل تزخر بالزحام. فلا القوام يجتمعون فيها ولا صدحت تراتيل الإمام. ولا فيها لمعتكف مكانا ولا متهجدين ككل عام. مآذنها تنوح أسا ووجدا نواح البين من بعد الوئام. ويا وجد الذي قد كان يقضي ليالي العشر في البيت الحرام. ومن يأتيه معتمرا شغوفا ليمحو ما جناه من الآثام. ألا يا كعبة الرحمن إنا لفي شغف إليك على الدوام. فهل يبقى مطافك في خلو من الطواف في شهر الصيام؟ وهل سيفيض دمع الوجد منا بفقدك مثل ما فيض الغمام؟ دموع قبل كان لها هطول غزير بين ركنك والمقام. أيا شهر الصيام عسى إلهي يفرج جثمة الكرب العظام. ويرفع ما يحل من البلايا فليس لنا سوى الصمد السلام. ويرفع ما يحل من البلايا فليس لنا سوى الصمد السلام. فليس لنا سوى الصمد السلام.